المعقبين والمغتربين اليمنيين، يا جماعة خلونا نتكلم بكل صراحة. والله إن المشكلة أحيانا ما تجيش من الغريب، المشكلة تجينا مننا وفينا. تواصل معي واحد مغترب يمني يقول لي: يا أخي معانا معقب يمني قد امتص دماءنا مص، وكل ما احتاجنا حاجة أو تجديد إقامة يطلب مبالغ كبيرة. رسالتي لهذا الأخ ولكل واحد يستغل حاجة المغترب اليمني: يا أخي اتق الله، هذا المغترب يتعب ويشقي، وحق الإقامة يمكن أهل مرسلينها من اليمن، فلا تستغل حاجته وتأكل حقه. اليوم دنيا وبكرة آخرة. المال ما يستاهل إنك تظلم به أخوك المسلم يا رجال. وأنت يا مغترب خذ هذه النصيحة مني: اشتغل نظامي حتى ولو ب1000 ريال أو 1005 أو 2000 ريال. رزق حلال وصافي أحسن لك من شغل تتعب فيه وتظل تحت رحمة هذا وذاك. وأنا والله يا رجال ما أتكلم عن المعقبين، لكن عن أي شخص يستغل حاجة الناس. قولوا لنا يا مغتربين من حصل له موقف مشابه، وكم دفع، وكيف كانت معاملته. خلونا نسمع منكم، وتحياتي لكم جميعا.